لحظة عيشك، يمكن مانيش باش نقنعك، أما على الأقل باش نخليك تفكر في الكلام باش نقولك فيه. مانيش باش نحكي لك إنها آفة وتدمر لك حياتك وتهزك الثنية ما تعرفش ترجع منها. الكلام هذا تقال برشا، ولكن هذاك علاش أنا قررت باش نقول لك حاجة واحدة ونتصورها باش توجعك وتخليك تبطل. المخدرات تقتل قلب ميمتك عليك، تشوي لها كبدتها كان تسمع بيك، وهذه وحدها لازمك تفكر فيها. وكان ترضاها في ميمتك بالحق وقتها نقول لك سامحني فيك. أقبلك البوسي. للإشعار والاسترشاد حول حالات تهديد مصلحة الطفل الفضلى يمكنكم الاتصال بالخطين الأخضرين 192 و 1809.